لما شفت عتبة داره لقيت مربي شتلات من قد ما يعز شتلك اليوم بحطنا سبات مشيت اللحن تلعبة كل ما يمشي الكل بهات المشي بغير عظم طلعت وانت دومك تطلع عاود قدرت تذبها على القبلة ما نزل من عنده دم نزلت منه شتله هذا ما هو بنشا خدت حتى تقولوا لي محروف هيا صفة المسير بدل ما يعيروا من يوم البيب الغبي ما فهم بنش الرجال ودارة ركبتك للحين كنك ماخذ مني العبارة انا دقدقت مفوتة ولما سافر نفخريش سيفي حسسك بالألم حتى لو كنت درويش دومك تتقضانع واقف تلقف نفسك ما تلحقني عجاعيشا هجومة تشبيهاتك ما تهلكني خلي نفسك ما تظن بطي نفسي حتى وصلك انا فارق انجازاتي عنك مثل فارق طولة ما يفيدك الترجيق لانك جمهورك حاط نازل اطرف ما نازل اختصب انا كم انات عظمة جاني بينهم تحس انجازهم من غبا منك انت تسمي نفسك خصم سيكوبان ما يفيدك انت الجك لانك بجمهورك حاط نازل اطرف ما نازل اختصب انا كم انات عظمة جاني بينهم تحس انجازهم من اثار غبا منك انت تسمي نفسك خصم سيكوبان شلون تقارن كورساتي بالمخضرم المعدوم لولا قوة كورساتي ما قلتها العموم حتى بنفسها قلدتني بلا دراية بالامر ايه بتجي تلقف نفسها وانت بذلة تستمر يمية اسمع بزورة يكتب دومه بلا توقيف انت شاتل اتفقنا لكن غبي بالتعليف ضربة بعد ضربة جمهوره عدل الميلة. نزل قال لي شيله صوت سعود منزل شيله لما قلت عنا غبي مو قصدي اللي هانا وبس عشرته واكتشفته والقهوة تشهد لحس تجيني بالفضايا خليني مغطي لك سترك وصلتني اشياء عنك بالبصرة مشكوك بامرك هتنمر على صدرك لان اكبر من محافظتي ردي للحماس لأكثر بيفك دعم من محفظتي لي بس مباشر بعصهم خلي ظواهرهم ليل اربي شتلة بيتي قاصد بيها المسير الذيل ما يفيدك انت الجك لانك بجمهورك حاط نازل اطرب ما نازل اختصب انا كم انات عظمة جاني بينهم تحس انجازهم من اثار غبا منك انت سمي نفسك خصم سيكوبان ما يفيدك انت الجك لانك بجمهورك حاط نازل اطرب ما نازل اختصب انا كم انات عظمة جاني بينهم تحس انجازهم من اثار غبا منك انت سمي نفسك خصم سيكوبان فتح لك اهتم بالتحديد اهتم قدامك شمشك نزوله قرار اعدام جنوب قضرم مستهلك قلم من هزام منعزل كأنه اوهام فتح لك اهتم بالتحديد اهتم قدامك شمشك نزوله قرار اعدام جنوب قضرم مستهلك قلم من هزام منعزل كأنه اوهام عي الجمهور المربع الله حيره بالنفاق هون الاختصاب قانوني شوفني فاتح الانفاق انا احترف طرا نفسي ما حد قدر ان يحزني كنانا زقوم الفاق يوم يتحلى بالعراق اعطي كل الفية حقها لاني كافي للقبافي واللي مثلك هو متمرد واسنا تالف بالخوافي اللي مخبيها بحجة انك تملك جماهير عيري داخل هذه المرة بيكو بكل الاساطير قدامك سيافي ما يسقط لو الضرير شافني الموت اللي تهددني بيه صديق مخضرم عافي انت مظلوم على البيت حقك ضايع كانك حوثي هنا مشيت الالفية سميني تميم برهوثي اللي مثلك قوة بجمهوره قلبي الكواليس دعموك وقدامي صرت فرخ بلاع عيوره ما راح تفوزني الا لما نكتب لك يا الخيبة عوزي لك لما المخصي هددنا في قضيبة فتح لك اهتم بالتحديد اهتم قدامك شمشك نزول قرار اعدام جنوب قضرم مستهلك قلم من هزام منعزل كأنه اوهام فتح لك اهتم بالتحديد اهتم قدامك شمشك نزول قرار اعدام جنوب قضرم مستهلك قلم من هزام منعزل كأنه اوهام انا والجمهور والرابس كنا باصمين ونعرفك محد راح يثق بكلمك لو حلفت إن بشرفك لأنه ضايع ما يوضح مخفي بين مشاهدينك لذلك اترك الشرف خلى بين مشتركينك من يوم ما عرفتك منافق وبظهري تهجم يا الخمسة تطعن وتطلع أسباب خرا شابه ريحة اللفة استخدمت الجبهة ضدي حتى تعبر الأرقام فكر غبي كأنك أعمى في وسط الازدحام تقنيعك لي بأن غير شات الموضوع آخر كأنك تقول لي شهد الشمري شرفها فاخر كيف اسمك المختار وانت مسير من الجبهة نجيتي لك رياضة لا تسميها حرب وجبهة يا أبو شتلة أنت حدك